بتمنى يوصل هذا الفيديو لأبونا يلي قال بأنه أنتم بتجيبوا 20، قصده عن المسلمين، ونحن بنجيب 1 و2، قصده عن المسيحيين. أنا بعرف يا أبونا بأنه المصيبة كتير كبيرة، والله يرحم الشهداء ويرحمنا نحن كمان، والله يصبر عيالهم. بس أنا حابة أوصل لك كم معلومة صغيرة يا أبونا. من هيدول ال20 ولد يلي أنت حكيت عنهم بأنه المسلمين بيجيبوهم، كان في منهم أعداد كبيرة عم يسعفوا المصلين بكنيسة مار الياس إيد بإيد مع الشباب المسيحية. هدول ال20 المسلمين اللي أنت عم تقول بيجيبوهم يا أبونا، كان في من هدول ال20 ولد المسلمين كان في منهم عنصر أمن برا عيونه مدمعة على المشهد اللي شافه، وعم بيقول لامرأة مسيحية، عم يقول لها والله انتو أهلنا، والله نحن مستحيل نعمل هيك. والله يا أبونا في منهم كتير هدول ال20 ولد اجوا وفاتوا على الكنيسة وحضروا الجنازة، وأنا شخصيا جبت معي 2 من المسلمين السنة وحضرنا. والله يا أبونا نحن شفنا في منهم كتير هدول ال20 ولد يلي بيجيبوهم المسلمين بمراكز التبرع عم يتبرعوا بالدم لأخواتهم المسيحية يلي بحاجة بسبب هذا العمل الشنيع. والله يا أبونا نحن ما رح نقدر ننجو إلا مع بعض، وإلا فرح يروحوا ال20 ورح يروح الواحد. وشكرا.